أنا اسمي الراضي مبارك. أسكن في شارع الجيش. زنقة. ولي أسكن في دار. الورثة. في دار الورثة. كتملك واحد، كتسكن في واحد البيت. كنسكن في بيت واحد. ولي بنت واحدة. كتعيل زوجة وبنت. إيه، زوجتي وبنت. أيوا. واحدة. أيوا. وليس لي دخل من أي جهة. والو، ما عندك حتى شي مدخول. والو، ما عنديش دخل. ومناش كتاكل الماكلة ديالك؟ كنوكل سيدي من واحد الكريصة كندير فيها شي حلويات في الشارع. هي اللي كنخلص بها الضوء والماء. هي اللي كتنتج منها. هي اللي كنتج منها هي اللي كتوفر بها للعائلة ديالك. العائلة ديالك. شحال كيجيك في الضوء؟ والضوء شحال كيجيك فيه؟ كتجيني 3000 4000 انا خويا. بيت واحد. وعمرك تقدمت بشي طلبات؟ عندي تقدمت بثلاث طلبات او 4. لمن؟ 3، واحد وزير الداخلية سابقا. وزير ولاله مريم. ولاله مريم. الوالي السابق. ولا 3 الوالي السابق. وانا الان مريض. باش؟ بسكر، طبية بسكر. عام ونص هادي. وانت درك معاق حركيا. معاق حركيا، ما كتحركش. يعني ما تقدرش والو. عندي كروسه متحركه الكهرباء عاونوني بها المحسنين. هكاك. ايوا. المحسنين شروها لي وليت كنخرج بها للشارع. مرة كنت في الفراش. وانا دابا شي 20 سنة بين باش وقع لي هذا المرض 20 عام. ايوا. ودرك انت كطلب، اش كطلب راك من السيد العظمي؟ السيد العظمي نطلب منه يشوف حالتي. هاك. يعاونني. عندك يعني عندك الثقة في السيد العظمي باش؟ عندي الثقة في الوالي الجديد. باش يشوف حالتي، ويشوف من الوضعية ديالك. يشوف من الوضعية ديالي. ايوا. قلت لي الزوجة ديالك. والزوجة ديالي بغات تخدم عليا ولكن ما قادراش. علاش؟ فاتحة جنوبات. ومسكينة ما تقدر تخدم عليك. ما تقدرش تخدم. ودابا كنطالب من سيدي الوالي يشوف من حالتي. يشوف من حالتك على حساب الوضعية ديالك. شوف الوضعية ديالي كثيرة. أنا كنسكن تحت القصر. تحت، ما عندي بيت واحد. الشتا كتكرفص فيها. الشتا؟ كتكرفص فيها؟ كتكرفص. الشتا كتكرفص. دابا كتجي الشتا ما كاين حتى اللي. صافي. وها هو داكشي ديال السكر. على الأدوية اللي كنستعمل. ديال السكر كتشريها ولا كتنعطى لك؟ كيعطوها لي مجانا. صافي. الله يخلف عليهم. ودابا كنطالب شي غادي اللي عاش. والله ما يسر. والله ينصر الملك وعاش الملك. الله ينصرو وعاش الملك. هادشي. ودابا كنطلب من المسؤولين يشوفوا من حالتي. صافي. شكرا. هذا ما كان. صافي شكرا.